هاي عادي. ما زال اعطيه جمعتين ثلاثة. انت ضامن حالك يعني هلا؟ اسكت. اكثر واحد ضامن حاله هو عندي. انا؟ اكثر واحد ضامن حالك كويدر انت. الحمد لله. مش انت، مش نحن عم نقول انه نحن ضامنينك انت توصل، انت ضامن حالك. انا ضامن حالي. عرفت كيف؟ يعني غرور هيدا. غرور بالضبط. اكثر واحد. انا مغرور. انتوا ما بتعرفوا ان انا مغرور؟ لا. هلا عرفتوا؟ لا انا بعرف من زمان. وانت نادر بتعرف ان انا مغرور؟ بعرف. انت ضياء؟ لا. حبيبتي ضياء، ولك يا الله. مش بعرف، بعرف كثير منيح. مش تعرف مأكدة. فرق كبير. قدر شايف حاله. شايف حاله قدر. أنا شايف حالي؟ لا لا غلط. شفت كيف أنت خبيث. أنا.